إذا مشاهدينا الكرام، أنوش مافيا الأمريكاني ينسب نفسه للولايات المتحدة الأمريكية وأنه أنجح مغني راب وهيب هوب في العالم، حاضر معنا اليوم. مرحبا بك مرة ثانية. شكرا، شرف كبير ليا. الله يسترك. عبد المجيد مفتاح ولا أنوش مافيا؟ وش تحب نعيط لك، عبد المجيد مفتاح ولا انوش مافيا؟ وش تخير؟ Normalement راهم يعرفوا اسم الفني انوش مافيا، و en même temps مفتاح عبد الجبار تاني يشرف. مليح. انوش مافيا، يعني كيفاش انوش مافيا؟ انوش يسموه لي البابيشات والبصغار، يعني شباب و artiste، وانا سميت مافيا يعني style تاع الفنون القتاليه، خاطي la drogue وخاطي الشراب، parce que انا jamais كميت و jamais دخنت. واش من style تاع فنون قتاليه؟ كي يكون شيكاي وال street fight وال Krav Maga وال street fight، هذو هما ال style تاعي في الفنون القتاليه. وحتى في احد فيديوهاتك قلت انك تمارس النينجيتسو. نينجيتسو هو شغل ديتها غير ملي مارستها من la vidéo، بصح باش نكمله اللي قلاه هو كاين في فرنسا وكاين في الامريكان. لانه نعرف انه في جوجيتسو، في واجيتسو، في كيشين تايجيتسو، لكن نينجيتسو غريب نوعا ما في الجزائر. نينجيتسو هو style هذا كريوه على خاطر كيما نقولوا داوه على قط هذا ال style، شغل style نينجا، عندهم بزاف صوالح يخدموا بهم، منهم السلاح السيف شينوبي كاتانا. ومعروف انه انا عندك قط ودفنته ومن ذاك تقرا عليه الفاتحة ايضا. القط هذاك سموه مينو. كيف يعني تقرا عليه الفاتحه؟ يعني فهمنا فيها. شوف، القط هذا شغل انا ما نويتهاش باللي شغل نقرا على القط، راك فاهمني؟ انا القط شغل تنمو وقفت عليه، انا قريت، بصح قلت ان شاء الله نكون انا من اهل الجنة ونشوف القطة ديالي. لماذا ربما اخترت الراب كمجال فني؟ علاش ما خيرتش الراي مثلا؟ نعرف انه اغلب الشباب الجزائري اليوم يختار اغنية الراي، انت خيرت الراب وحبيت توصل به للعالميه. نعرف انه صعب، ماشي الراب ما خرجش في الجزائر، خرج في ماريكان والان في فرنسا، في انجلترا. يعني كيف اخترت، لماذا اخترت الراب؟ الراب لانه هو راب هو فن قوي في العالم، عادي يجوا هذو الفنون، c'est pour ça كريت الراب، parce que الراب هو الصح، هو parce que ال rappeur يهضر صح، parce que حنا كي نغنوا على راي، راي كيما رانا نشوفوه دروك ما يشرفش، ماشي كيما نقولوا حسني الله يرحمه ولا عاقل الله يرحمه. و même temps نبغي chanteur كاين اللي نتبعه تاع راي، شاب نادير، الله متواجد في فرنسا وتحية ليه. انت تقول بلي انت هو رقم واحد بعد توباك. قلت انا number 1، كاين انا وفاميلتي يو اس محمد، والرابورات اللي بقى كاع في la poubelle parce que حتى افضل من بوبا وافضل لا، هذوك les rappeurs حنا هذوك نقلعوهم على جهة parce que هذوك راهم شركات كبار. حنا نهضر هادي تاع la poubelle، نهضر على Rap DZ، parce que les rappeurs اللي راهم يمثلوا Rap DZ هما عبارة عن منافقين parce que ما عليك. ها. ال vrai rap وشنو قلت؟ ما يمثلوش ال vrai rap. ال vrai rap كاين كيما نقولوا باش تمثل راب يليق لك تعيشه، يليق تهضر الصح، يليق لك flow تميتري. وكاين بزاف les rappeurs ماشي شايعين mais ما عطاوهمش الفرصة، parce que ماشي هادو اللي راهم باينين اللي هما les rappeurs اللي على ما يعطوش الفرصه، كيما الثقافة على ما تعاونش هادو les rappeurs اللي راهم كيما واحد rappeur في خاطر نشوفوا انت لحد الان مازال ما خرجتش البوم يعني تجمع فيه اغانيك. لماذا يعني في نظرك انه غياب الدعم؟ Normalement القضية الدعم sponsor، parce que انا وحدي ما قديش، ال style تاع اللبسه تاعي غالي، درك في الكليب اللي نلبس ثلاث لبسات، اربع لبسات، يليق لك sponsor باش تسجل هذا هو. لاحظنا في معظم فيديوهاتك يعني تردد بزاف كلمة ضفادع وما الى ذلك، حتى يعني الفنانين اللي انت قمت يعني غنيت عليهم ان قلت لهم باللي ضفادع. وش سر هذا المصطلح يعني ضفادع؟ ضفادع هادو كيما نقولوا وحدين عديان ولا les ennemis ولا هذه كلمة باينه. انت كلاشيتهم la plupart. انا سميت ضفادع شغل باش تخلق جو باش تشيع، بصح الضفادع لا اقصد به الشعب الجزائري المحترم، parce que الضفادع نقصد بهم المنافقين، تسمى اللي توسوس راه عرف روحه. دروك انا واحد كان يخرج شايع ويقول ضفادع ما نخدمهش، parce que ما راحش عليا، نعرف روحي كي داير، تسمى مي توسوسو. وهذه السلسلة تاع الطياحه وكاع كلنا نعرفوا باللي كاع اللي راه يطيح راه يسب يماه ويسب اخته. انا كي يما تحط لي ناكل نقولها شكرا، ما كانش نتحدى اي واحد مشاهد هنا يماه ولا اختها تحط له الماكلة ويقولها من موراها شكرا. لا، احنا ما قدروش نتحداو يعني المشاهد الكريم، لكن كل كيف. يتصرف، وهذه قضية يعني تربيه. شغل الاخلاق. يعطيك الصحه. سهام حابة اطرح لك سؤال. انت دائما في فيديوهاتك كما قلت عندك طريقه لبس خاصه، وحتى انك رسائلك خاصة اللي توجهها. في ربما اغرب فيديو كنا شفناها على اليوتيوب، خرجت انت في ربما احد المساجد وكنت تصلي، وش كنت حاب تقول يعني؟ شوف، هي page تاعي اللي فيها 100000 18000 personnes، راه من كل بلاد، وفيها الدكاتره، فيها ناس كبار، فيها تل المسؤولين وتل في page تي. انا النية تاعي هذيك في الجامع، parce que في صلاة الجمعة ولا تراويح كاع نشوفوا الناس تصلي، نشوفوا الكاميرا. انا حطيت ال live، بينت لهادو المسؤولين والمسيح اللي راه معايا اني كمسلم، صح انا rappeur بصح. تسمى تقليد، هو نوع من التقليد يعني، انت تشوف بانهم هما يعني اذا كان يعني كل ماسوني ي présenter دينه والمسيح ي présenter دينه، وانا هذا هو النية تاعي. parce que وهذيك تاع قال لك تشهد ب la gauche، هذاك السيلفي يعكس اليد، parce que هاي الساعة تجي في la gauche، ال selfie عكسها. ولدرت serviette نايك تشوف هاك، هو في الاخر باينة بلي دايرة هاك. بصح انا نشوف كاين بزاف ناس ما تعرفش التكنولوجيا. لا، انت قلت الان، قلت بان هناك من يمثل المسيحيه، هناك من يمثل الماسونيه، انت تمثل الاسلام بما انك مسلم. ترى ربما انه سلسلة من هذا النوع وتسريحه من هذا النوع تمثل انه الاسلام؟ parce que ال rap هذا راب داير كيما هاك. راب انا ماتش ندير عباية ونغني، ماتش ندير لحية ونغني، parce que rap هذا راب. هنا malgré رانا نغنوا، بصح هذا راب. يعني الراب يفوق الراب هي كل الراب يفوق كل اعتبار في نظرك. هذا الراب ولا هذا الراي هي بالعكس، كما نقول الفكرة العامه، راب مزمار شيطان. انت في احد فيديوهاتك تغنيت على فتاة تحبها. قصة حب. شهرزاد، قصة حب وحولتها، لو تحكي لنا عليها. كان اول عشق في الحياة هذه، وحبيت من قلبي، parce que le seul نظن واحد اللي يحب وحده ويحط يده على المصحف يوعدها. كيما هكا هيك شو راح تزوجت، انا نضريت، mais قلت تمنيت لو ما تزوجتش. هي راحت تزوجت ولا انت اصبحت مشهور وتخليت عليها؟ قبل كاع شهره هذيك هي راحت تزوجت، دروك راه تشوف هي مشهور بين بلي خلعت دروك هي، وكان انا نتزوجتهاش مانيش مشهور كيما هاك، وغادي تجيني طفله ما خير منها. تقدر تكون ندمت هي درك. باينة هذه، c'est normal. انت واش تقول على اللي يقولوا انه شهرزاد هذه القصة ما كاش منها، يعني انت استوحيتها من خيالك يعني باش توصل؟ قصة حقيقية واقسم بالله العلي العظيم، parce que انا ما نكذبش، rappeur عمره ما يكذب، هذه rappeur. في الحركة اللي تقوم بها انت لما تكون فيديوهاتك هناك حركة يعني ترددها كثير، منين جات هذه الحركة؟ يعني تعودها بزاف. الحركة كريتها، parce que كل rappeur امريكي ولا عندها حركه. وش المعنى؟ شغل المعنى شغل تقطيع الضفادع بين زوج، شغل كيما نقولوا كل كيما West Coast، كل واحد عنده اللقطة تاعه. تسمى انايا كريت اللقطة تاعي باش نكون انا مميز، وين نروح نبغي نكون مميز بلبستي، parce que حنا غادي نشوفوا في اللبسه في الاخر، كيما نقولوا واحد يلبس لاكوس ولا لاكوس لاريني لبسه normal، بصح انا بغيت نكري لبسه انا نتميز بها على الناس. طيب طارق كان قال انه انت ما اصدرتش البوم، منين تجيب التمويل تاعك باش دير كل هذه الفيديوهات يعني على اليوتيوب؟ هما هادو التمويل هادو، كنا هادو les vidéos درناهم بالتليفون، درتها شغل هذه طريقه باش شعت، كيما نقولوا هما كاع الاولى داروني باللي ضحكه، c'est pour ça صبرت. كي طلعت صوالحي les abonnés وشعت دورتها عليهم، تسمى الحفرة اللي حفروها لي طاحوا علي، طاحوا فيها، نمشي بها وين دروك غادي تدس. واش تخدم انت؟ نهضروا على système كيما نقولوا هذا تاع الضفادع، هذا تاع واش تخدم انت يعني بعيدا عن المجال الفن والراب، ومن منين تجيب دراهم يعني الدخل تاعك منين واش تخدم؟ نخدم garde salle l'ANEM في جامعه ال campus site، انا نخلص 800 الشهر برك. يعني 800 في الشهر، وقدرت يعني تخدم فيديوهات من هذا النوع؟ فيديوهات هكا ال groupe تاعي لحسن تريزر، يو اس محمد مدي ار ال بروسيسور ام سي، هكا كاميرون. ما خممتش يعني تمشي تبحث على عمل يعني 8000 دينار 800 في الشهر، يعني ما كيفاش تعيش بهم انت؟ كنت نخدم عمل هكا اضافي، mais كمل الاخر. سما حنا نطلب من هذه وزارة الثقافة انها تعاون les rappeurs، هذا هو. normalement انا ما نخدمش، انا راني rappeur، normalement يجيني دعم من الثقافة باش انا نخدم صوالحي. يعني انت يعني بصريح العبارة يعني انت اساس مع l'ANEM garde salle، حارس مطعم. كل يعني وش سر الشهرة تاعك انت؟ شوف هذه شهرة، هذه شهرة غامضة، وانا كنت متوقع باللي نشيع، parce que اس محمد كي قلت له غادي نشهر، كي شحت قال لي غادي حاجة اللي تقولها لي نامنك، هذه يسموها ثقة بالنفس. غادي نعطيك واحد الحاجة، كيما نقولوا واحد الطيار فيتنامي. كشوف طيار روسي كشوف في حرب الفيتنام 7 سنين هو في واحد الثقة مظلمه، قاعد يستخيل روحه يلعب البيسبول وربح. شنو كي كمل 7 سنين وروح يلعب البيسبول ديها. هذا يسموه الخيال. هذا الخيال كي تكون ترقد تسخيل روحك في ديك البلاصة ولا السوق، هذيك الحاجة توصل، ديك الحاجة تكون تعود عليه غادي توصله. هذه قرايه نعطيها كل شاب وكل شابه. كيفاش يتعاملوا معك ناس بالعباس وناس الغرب؟ ناس بالعباس، ناس الغرب، ما عنديش problème. même الشرق ما كلش، كاين بعض الناس في كل ولايه، كاين في كل ولاية كاين هادو كيما اللي سميتهم ضفادع اللي كرهوني. ما عنديش problème مع اي ولايه. يجوا يتصوروا معك برا، ما يضحكوش عليك ولا؟ كاين اللي يضحك عليك، كاين اللي يتصور معاك هذيك، parce que انا هارب عليهم بزاف، parce que انت باش تكري style كيما هاك تخرج ب new style هكا امريكي، كاين اللي يضحك عليك parce que والف ديك اللبسه الباينه تاعهم. ما هي طموحاتك انت اليوم يعني مستقبلا؟ طموحاتي ان شاء الله، parce que باينة بلي الشهرة تجيب ال money وال money ما تجيبش الشهره، هي اني انا وال groupe ديالي الحسن تريزر، مدي RR، US محمد اسامو و Processeur MC، حنا كي نروحوا لامريكا ان شاء الله الدخل تاعنا ان شاء الله يروح لدار العجزة واللي مونغوليا، ونديروا استوديو les rappeurs يسجلوا باطل هنايا، parce que واحد الصحابي رضي الله عنه كي مات تبرع كاع بماله. كون جينا هادو كاع les milliardaires يتبرعوا. خليني نسقسيك سؤال اخير. انت راك تحكي وتقول انه يعني فئة كبيرة هي ضفادع، تقول هذوك ضفادع، ما تحشمش تقول على الجزائري ضفدع يعني؟ ما كنتش على الجزائري، انا لا اقصد الشعب الجزائري المحترم، انا نقصد الناس المنافقين. ما نقصدش الشعب الجزائري. الشعب الجزائري محترم وشعب عظيم. déjà les fans تاعي les Algériens عندي في امريكان، في كل بلاد، وكاع عارضيني عندهم وشرف كبير ليا. في نفس السياق فقط، في عجاله، بقاو كيما سالتك درك الزميله، انت قلت بلي انت شباب بزاف وبزاف كاين معجبات يعني بنات يحبوك، وانت قلت بلي بنات انا ما نقدرش نتزوج بالجزائريان والجزائريات ضفادع. هذه ما قلتهاش انا، هذه ما قلتهاش. جزائر انا déjà ناوي نديها جزائريه. اعطينا اغنية على الجزائرية مادام انه قلت الجزائرية انها ماهيش ضفدع. دروك كل بابيشا blonde وزرقاء جزائرية ومغربيه وتونسيه ومصريه، انا نحبك تتحبيني، انا ندفيك تدفيني، انا نحضنك تتحضنيني، jamais تخليني، انا ما في يقول لك jamais jamais تقدي تنسيني. ادامي كالبي ناس بيني تمارا بير حبي عندني مدام تعاملتها كمامه شعل شاب تعشقني الحمامه، راني في جامعه campus l'Italie قاعدة فيها تحلالي مدورين بيا الزلالي. OK، انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب، معشوق البابيشات الامريكاني. OK. شكرا جزيلا لك. شرف كبير، شرف كبير والله. Grand plaisir. شكرا جزيلا لك لوجودك معنا اليوم. ان شاء الله ماشي هذه اول مره، ماشي اخر مره. ان شاء الله. راني ناوي ان شاء الله، باينة بلي الخطرة الجاية غادي تكون في قناة الBBC اللي هي في اجمل قناة في العالم. ان شاء الله، ان شاء الله. نتمنى لك التوفيق. شكرا جزيلا. واحد في ام امباير راه فات في قناة الBBC. شكرا جزيلا لك. مشاهدينا، اذا بهذا نصل واياكم الى ختام هذا الموعد الاخباري. في امان الله.